أنا طالع النهارده أساعدك إزاي تشتري الغسالة. الغسالة عندنا في منها نوعين، نوع فوق أوتوماتيك ونوع أوتوماتيك كامل من الجنب، الاتنين كل واحدة فيهم ليهم استخدام. لمّا تيجي تشتري أي غسالة من الاتنين دول لازمًا تشترك يكون حاجة اسمها حلة كريستال بريميوم موشن. يعني إيه الكلام ده؟ في حلل الغسالات اللي لمّا تيجي تفتحيها هتلاقي فتحاتها واسعة وقليلة، في حلات هتلاقيها فتحاتها ضيقة وكتيرة أوي. دي بتفرق إيه؟ كل ما الفتحة تكون ضيقة بتعمل معايا نضافة أكتر واستعمال أفضل ليها، وما بتنتِّش ولا تبوّظ في الهدوم. النقطة التانية والأهم إن تكون محلة كريستال تكون فيها تجويف عالي جدًا، ده بيعمل احتكاك في الهدوم، فبيعمل نضافة أكتر. الكلام ده بنقوله لِك من خبرتنا وشغلنا في السوق، الكلام ده تلاقيه عند مول محمد وسوق بتاع أرخص سعر في مصر. سلام. مول محمد البوصيري أرخص سعر في مصر.